وجاري البحث عن اخوان. كان معايا اليمين واليمين بعض كان معايا انا بعد مفيش اخوان خالص. يا عم يا ابني مفيش حاجه. هو غمر ماله؟ طيب لحد دلوقتي لقينا 3 اخوان. اخر سيجاره لسه هو محدش شاف اخوان يا جماعه، اصل بيقولوا كل اللي هنا قاعدين اخوان. اشاعات كلها والله، كلها اشاعات. اديك شايف، انا مش لاقي اخوان. اديك شايف. اقول لك حاجه، انت هتلاقي ناس اخوه وشيوخ. لا ده ان دي هم عادي، اكتر ناس مظلومين في البلد. بس مش كتير حتى، يعني مش حتى كتير، اللي أيوة. بدون مش كتير. ايه اشاعات عايزين الناس يخافوا. يلعبوا في دماغهم. يلا ربنا معاكم. وادي المخيمات. دي المفروض جنينة ميدان التحرير. حاجه صعبه يعني لازم تحافظ عليها. هتقفل من تحت وتخش ازاي يا ناصر؟ هتقفل من تحت وتخش ازاي؟ يا جماعه بس بعيده صعبه انه نبعد عن هنا عشان ايه خصوصية الناس اللي نايمة. هو كل يوم مبارك يتحدى هو محدش شاف اخوان يا جماعة، اصل بيقولوا كل اللي قاعدين هنا اخوان بس. شكلك اخوان برضه. ما انا جاي ادور على رحلة البحث عن اخوان، مش لاقي اخوان هنا. ربنا يعينك بقى. ايه؟ مكتوب عليهم اخوان. يقول لي انه اخوان حتى. كده كانت شعرها كده. يعني عايز واحد اخوان. عامله بشعرها كده شكلها اخوان. ما بدور اهو. الناس بتصلي عادي. يعني لو افترضنا ان كل اللي بيصلوا اخوان يبقى 5% من اللي واقفين في التحرير اخوان. بصوا
هم اللي موجودين اساسا.